الزول مرحبا يسوانا مرحبا سويقاد إديانا ندير جديدين أو نديني غيا سيما وإن شاء الله la chaîne Kola Cuisine تعجبكم إن شاء الله ديما أتتوي صغاري عيني لهان. قبل ما نبدا الوصفة نبدا بالصلاة والسلام على أشرف المرسلين على أفضل خلق الله، ونقول لكم مرحبا بكم في القناة، مرحبا باللي زاروني جدد. نقول لكم قناتكم قناة Kola Cuisine ديما تجيب لكم غير جديد. مقبل اذكم اصيغ la recette ونتبوي غير وساقيا اي تثارس les j'aime خطار les j'aime نون اي ونن اي وكني avancer les partages نون دارني اكد les commentaires نون سيني اتصل ال moral تكنيد ال courage اي وكني او نداوي غدي مع جديد. ما كتوايمي وساقي بوغا وند la recette كيس بفروخ نا قانص لسان الطير نا تليتلي la recette بوساقي تسهي ماضي ماضي يا نفنينات ثبات كان يدي la vidéo وتويم ام هي تسوجد. قبل ما نبدا الوصفة حبيت نذكركم باش تديروا les j'aime commentaire شباب باش هكذا يطلع لي ال moral ونجيب لكم غير الجديد. اليوم كما راكم تشوفوا جبت لكم recette تاع لسان الطير ولا تليتلي، وصفه سهلة وتحمر الوجه وبنينه في نفس الوقت. في la recette بوساكين حوايج الزيت استنى d'abord اثمر ميطني ومن بعد انا ال poulet اثنالو الكل اثمر ميطني ومن بعد اسنانو يفصا ياك تيشيرت هذا جوز مي عاوديني la quantité parce que كل يوم la quantité اي يستخدم كذا كي تخمر تفصل تمقرات سنات تفنستين تيشيرت ومن بعد نخيط كلش وسنا رياقه ريغاس افي في بركان الكركم اكل راس الحانوت واني غنشطح العكري في في زكا خيضه كلش bien sûr ثم الملح خيضه كلش ومن بعد تجي ثقيه ثقيه الكل ومن بعد دوغايا وتويم ام bien كمي la suite. نبداو ب la sauce. donc في la sauce نسحقو الدجاج نسحقو البصل مع الثوم. d'abord نحطو الزيت داخل القدرة ولا اي حاجة طيبو فيها بعد نزيدو الدجاج. انايا هنايا نطيب للعائلة الكبيرة donc كل واحد يتحكم في المقادير كما يحب، خاطرش انايا هنايا درت une quantité كبيرة. donc هنايا درت دجاجه كاملة مع زوج بصلات كبار وزوج سنينات ثوم. donc خلطت كلش درت الزيت خلطت كلش ومن بعد زيت توابل فلفل كحل العكري الحلو العكري مع راس الحانوت وفلفل اسود خلطت كلش ومن بعد خليته يتقلى ومن بعد نولو ونشوفو كيفاش نكملو la recette تاعنا. ذاكيا مثقيا الكل ال poulet ني اكو ديال الصيني ادت مع شطح نزعترا وسترا وسانو شطح طوماطيش تبوات داني اثنجا وكذقيون اذ ومك ازرع la carotte la carotte تفاد اربع زرودياتين اربع les carottes bien sûr بيغت قشرات الكل بيغت les rondelles تاع القاقين وكني غيبوت دقيقة ومن بعد مي قيا كذا السميره la carotte ني وتجا اذيب ذاني. بعد ما تقلب bien نزيد له شوية زعتر وزوج مغارف كبار تاع طوماطيش المركزة ولا طوماطيش تاع البواطه ونخلطو مليح. وبعد نزيدو له الجزر la carotte قطعناها دوائر ولا شرائح رقاق كما راكم تشوفوا في الصورة ونزيدوها la sauce تاعنا ونخليه يتقلى مليح ومن بعد نمرقوه بالماء. من كس la sauce ني باين نسير كذيت اد ندم ثمر ميطني ظنا ثنقيت اسنا شطوح الزيت ومن بعد اد ندم تليتلي ني نغيس بفروغ اثنقيو داخل تمر ميطني إيا قد يقيو طري bien ما تفدي la couleur ينس دغيا la couleur ينس marron ومن بعد بينا اتحسم اسخسين ثمر ميطني. كي نكملو مع la sauce تاعنا donc نحكمو اي حاجة قدره ولا مقلاة نحطو فيها شوية زيت ونفرغو عليها هذاك التليتلي، ومن بعد نبداو نقليو فيه حتى يتغير اللون تاعو يصبح la couleur marron، la couleur بني ولا يتبدل اللون تاعو. ومن بعد نطفيو عليه ومن بعد نمرقوه بالماء حتى يتغطى كامل باش يتشرب ويطيب نص طياب. متوايا ميقيا ذايني ادد ممامان نكي نسخم غامان روبيني normal ادد ممامان اتمرقم شوية تسمير ما في تليتلينيا حرامة يغمر كليا تليتلينيا، ومن بعد تتجمس نقسم سياقي ايوا كني اذيب النفس تيبون يقاذيب مي بوميح خاطر نيت نكمل دي la sauce. داكي كانت تواي مرا شوية الكركم juste في la couleur وكي وين يزمرنا ثيار وين بغينا تيترارا ري غاس كان نكينيا donc امشيو ندنيا اتجم كان اذيب النفس تيبون. ومن بعد ما كفي سي تليتلي ذاين سرك ذا خذ غاير اذ سيغ شتو الزموره سرغي la sauce ني donc ثرا كان كوامان راه شطح السكر وتشيخ حراميس تروحو كثر زكنيا après سمارا خثر داخل la sauce ني. كي نكملو مع التليتلي نحطو الزيتون باش يتغلى وتروح له المرورية، ومن بعد نحطو في la sauce. اثنا مشي كيق تليتلي ادفع la couleur ينس مي بذاك la couleur ينس، ومن بعد اتمرقم سوامان normal. معنا مشي ندني غير قصدر كان لقيس ام كايغوم وسنقسم ماضي ماضي او فرنو ايوا كنا ديال سياقيس ايوا كنا معنا متوايم بضم نفس تيبوين بينا اتحبسن استنو مالا امان. كيما شفتوا في الصورة هاي لك la couleur تاع تليتلي كيفاش لازم تكون la couleur تاعو. من بعد نمرقوه بالماء ونخلوه يطيب نص طياب. ومن بعد بلا ما تنساو تمرقوا la sauce تاعكم لازم الدجاج يتغطى كامل، نزيدوا له الزيتون هذاك ونخليها تطيب على غرضها. بلا ما نتوما تمرقوا la sauce ني وستر مامان وستر زموني اتجمعت ميثبا la sauce ني يبا تليتلي نفس تيبوين ادد مام تليتلي وستر la sauce حاله ما يغموك la sauce ني داخل ال plat ال four ما تستفموك ال poulet ني سفلى وترمات ال four ايوا كني او نديب تليتلي هذاك مبيثي بوين ديال la sauce ني وال poulet ني اديوغاي يزبو. وكي طيب هذيك la sauce نحكمو تليتلي نفرغوه داخل ال plat اللي يروح لل four، ومن بعد نزيدو له la sauce نخلطوه مليح لازم يتعمر ب la sauce. ومن بعد نحطو الدجاج كامل للفوق ونحطوه لل four باش يتشرب هذيك la sauce، ومن بعد يتحمر الدجاج ومن بعد نحيوه كيما راكم تشوفوا في الصورة. راهو واجد وطاب بنين وطاب زبدة. نوصيكم كامل تجربوا هذا la recette خاطرش جات بنينه بنينه. من بعد مي مع ال four تجمد يسوق la sauce نيا، ومن بعد ادي حمار ويزيغنيا اثنا مشي كيا قد يفاغ يفغدش كي تفغد وزيدان. ان شاء الله هتجربوا la recette باساكي خاطر تفغد تزيدات ماشي دكا. نكيني ما دسبا les plats ميدي toujours تاكومباني في الصغرم غرم المالو كي نعرف نفوت donc ما كتوايم ال plat نا غير وجد la recette تزيدات يفغد ما شاء الله. جربتي وتندم ميمارة إيه نفوت تاع la vidéo ان شاء الله تجيكم la vidéo باسكي ان شاء الله اللي خفيفة في الاول ان شاء الله تفهموا موك les étapes وتخدمها. إيه تثاس les j'aime تثاس les partages تثاس les commentaires تاين المراد جاكم دير هنا الخير على فيديو ديالتون ان شاء الله. هاي لك la recette تاع اليوم جات بنينه جات خفيفة زدت معاها شوية كسره. donc انا كي نطيب les plats كيما هذا toujours نزيد معاهم كسره ولا مطلوع. العشاء تاع اليوم جا بنين بالبزاف ان شاء الله تجربوه وما تندموش. راني وصلت la fin تاع la vidéo. حبيت نقول لكم خليتكم في امان الله la vidéo الجاية ان شاء الله. بارك ما تنسونيش ب les j'aime وب les commentaires اللي طلعوا لي ال moral.